يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق، وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق، وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق، وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق، وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق، وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق، وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق، وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق، وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت
الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق
وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق. وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق. وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق. وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق. وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق. وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق. وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق. وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق. وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله،
يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق
وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين يا رازق يا الله يا رازق يا الله أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق وارزقني وأنت خير الرازقين
يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق. وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق. وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ وارزقني وأنت خير الرازقين. يا رازق يا الله، يا رازق يا الله، أنت الرازق وأنا المرزوق. وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ وارزقني وأنت خير الرازقين.